فوات الفرصة غصة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأخفى الله عنه ساعة موته، فلا بد أن ينتبه لفرصة الموت على الإسلام والانتباه لها في كل لحظة، لأنه لا يدري متى يموت. فلو قيل للمفرط بعد موته لم مت على غير الإسلام، يقول فاتني قبل موتي أن أكون على الإسلام. إذن فرصة فاتت. فعلى هذا كل لحظة من حياتك أنت تتوقع الموت فيها، فهي فرصة لتموت على الإسلام. الوقت أنفس ما عنيت بحفظه وأراه أسهل ما عليك يضيع. بعض الناس يأتي يجلس معك يقول نريد أن نقتل الوقت، الوقت عدو، وآخر يقول جئت أضيع الوقت معك. هكذا نضيع الوقت؟ رخيص بهذه السهولة؟ قال بعضهم دقات الثواني، بعض الساعات تعطي كل ثانية دقة. ما هذه؟ قال هذه سوسة تنخر في حياتك، سوسة تنخر في حياتك. وكذلك اغتنام الفرص في الدعوة إلى الله يكون مع المعرفة بما يحيط بك من حولك، فربما تكلمت بالكلام وإن كان مناسبا، لكن قد لا يكون الوقت مناسبا، وقد لا يكون القوم الذين أمامك يصلح لهم الكلام. فما كل تعلم تقوله، وما كل ما تقوله حضر وقته أو حضر من يستحقه. نعم، ذكروا أن الشافعي خرج من بلدة ما حدث فيها بحديث، رأى الناس لا يستحقون، وناس أهل غفلة. ما لك لم تحدث؟ قال أأنثر درا بين ساحة الفهم؟ رأى أن أمامه أناس ليسوا مبالين به فترك حديثهم. وهكذا قد يتكلم الإنسان بكلام في مكان ربما يورطه كلامه، ليس الكلام مناسبا في ذلك الوقت، لأن أمامك من هو صاحب شر، قد يكون الكلام أمامه ضرر لا يعود عليك بنفع. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، فقد زارنا في هذه الليلة المباركة التي نسأل الله خيرها ونعوذ به من شرها فضيلة الشيخ العلامة الوالد أبو ذر عبد العزيز ابن يحيى البرعي، الذي لقبه الشيخ مقبل بالناقد البصير. فأهلا وسهلا وحيا هلا بشيخنا وبرفقته الكرام، وأهلا وسهلا بكم جميعا. نقول لكم جميعا حللتم أهلا ونزلتم مكانا سهلا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. فنحن وأنتم جميعا في ضيافة الرحمن الرحيم، وحق على المزور أن يكرم زواره، فنسأله سبحانه وتعالى أن يكرمنا وإياكم بجنة عرضها السماوات والأرض، فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وإن شاء الله سبحانه وتعالى سنستمع جميعا للمحاضرة بعد أداء الأذكار والسنة الراتبة. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، كلامنا في هذا المقام المبارك عن موضوع مهم لا نستغني عنه أجمعين، وهو اغتنام الفرص. ولأخينا الفاضل الشيخ أبي عمار محمد باموسى كتاب بعنوان الحياة فرص. وحياة المسلم كلها فرص. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأخفى الله عنه ساعة موته، فلا بد أن ينتبه لفرصة الموت على الإسلام، والانتباه لها في كل لحظة، لأنه لا يدري متى يموت. فلو قيل للمفرط بعد موته: لم مت على غير الإسلام؟ يقول: فاتني قبل موتي أن أكون على الإسلام. إذن فرصة فاتت. فعلى هذا كل لحظة من حياتك أنت تتوقع الموت فيها، فهي فرصة لتموت على الإسلام. وقد ذكر الله عز وجل في كتابه الذين فوتوا الفرص على أنفسهم كيف ندموا وتحسروا على ما فاتهم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ضيع الفرص
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. بعد أن ذهبت الفرص رجع يتندم. فوات الفرصة غصة، فهو الآن في غصة أن فاتته الفرصة. وآخر يقول يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. يتندم على أنه فرط في حياته. وآخر يقول الله عنه ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. يتمنى لو أنه اتبع الرسول. كان اتباع النبي فرصة له لينجو من عذاب الله. يتندم ويعض يديه. والإنسان إذا ندم في الدنيا يعض أصبعا، قالوا عض أصبع الندم. لكن حين كانت الحسرة كبيرة يعض 10 الأصابع مع الكفين. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. ويقول جل وعلا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. لاحظ ما هي الفرصة التي فاتتهم؟ أنهم لم يطيعوا الله ولم يطيعوا الرسول، ويتمنون أن لو كان ذلك منهم. كانت الفرصة أمامهم والرسول بين أيديهم، وهؤلاء ما بين مشرك ويهودي ومنافق، ويتمنون أنهم أسلموا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وسيكون للعصاة من هذه الأمة نصيب من هذا. يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. فالذي وقع في الزنا يتمنى أن لو أطاع الله وترك الزنا، ومن شرب الخمر يتمنى أن لو أطاع الله وترك الخمر. متى سيتمنى؟ يوم أن يذوق العذاب. ومن أكل الربا ومن منع الزكاة ومن أكل الحرام ومن قتل النفس المحرمة ومن إلى آخره، كل واحد حين يذوق العذاب سيتمنى أنه أطاع الله وأطاع الرسول. وقال جل وعلا حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. ما قال لعلي أكمل المشاريع التي كنت فيها. هو ينظر الذي ينفعه حيث فرط وذهبت الفرص كلها ومرت أيام حياته، فيتمنى أن لو رجع ليستدرك، وهيهات. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. فأجابه الله بقوله كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم
منبها للمسلمين أجمعين: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. ولا شك أن الإنسان يعلم ما الذي ينفعه وما الذي يضره. يا أيها الإخوة، الفرص دينية ودنيوية. بالنسبة للأمور التجارية وبالنسبة للدراسات الجامعية أو الأمور الصناعية أو غير ذلك، كل جهة عندها طرق عبر وسائل الإعلام والتواصل الاجتماعي في الترويج لما هم فيه. وكل واحد يقول: اغتنم الفرصة للأسعار الخيالية، اغتنم الفرصة للسلعة الفلانية، اغتنم الفرصة لوجود الطبيب الفلاني، المهندس الفلاني. هؤلاء قد سدوا فراغهم. سيبقى كلامنا على اغتنام الفرص الدينية، لينتبه كل واحد منا لأموره التي يحتاجها في الدار الآخرة. وإلا فقوله احرص على ما ينفعك في أمر الدين والدنيا، حتى في نوعية الأكل. تنظر الأكل الذي يعود عليك بمنافع صحية، لا بما يملأ بطنك وكفى. لكن هذا الحديث ينبهك إلى حياتك الدينية التي هي مزرعة الآخرة، وتتهيأ بها للقاء الله جل وعلا. فاحرص على ما ينفعك من الأعمال الصالحة. وسيمر بنا في ثنايا الكلام أمثلة كثيرة في هذا الصدد وفي هذا الشأن. فما دام أن أمامك فرصة لعمل صالح فلا تفوتها على نفسك، لا تفوتها على نفسك. والرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. يعني أنه مغبون، أنه خسر صحته وفراغه، كما سيأتي بيان ذلك. فحياتك فرصة، وصحتك فرصة، وفراغك فرصة. أيها الإخوة، الذي يغتنم الفرص معناه أن قلبه مليء بحب الله، ومن شدة حبه لله أنه لا يريد أن يفوت أي وقت هو قادر على أن يعمل فيه خيرا. وإلا فما الذي سيحدوه إلى فعل الصالحات؟ إنما هو حب الله عز وجل وحب رسوله والطمع في الجنة والخوف من النار. هذا حالهم، حال الذين يغتنمون الفرص. اغتنام الفرص دليل على العقل الراجح، وأنه قد علم ما يضره وما ينفعه، علم ما يضره وعلم ما ينفعه. فلرجاحة عقله يظل منتبها لنفسه ألا تفوت عليه فرصة. وإذا وجد نفسه مهيئا لعبادة كره أن يجلس بجانبه أعز أصدقائه إليه،
ويتمنى أن لو قاموا من عنده حين يجد نفسه مهيئا لهذه الفرص العظيمة وللأعمال الصالحة، يغتنم حياته ويغتنم أوقاته ويغتنم كل فرصة. هذا دليل على رجاحة العقل. الذي لا يغتنم الفرص يدل عدم اغتنامه لها على غفلته ونقص عقله ونقص إيمانه، وهذا بلاء وهذه غفلة. نعم، لو اشتد بإنسان الظمأ ورأى الماء بجانبه وربما لا يجده على ساعة أو ساعتين تركه وانصرف، هذا دليل على نقص عقله. لما لم تشرب؟ لا أدري. إذا فوت على نفسه فرصة الشرب فقط، دليل على أنه غلطان، ما هو ذكي ولا هو عاقل. فالذي تفوته الفرص معناه أن الشيطان استحوذ عليه وأن الشيطان غلبه، مثل ما يقول الشباب سجل عليه هدف. نعم، فالشيطان حريص على أن يغلبك وأن يفوت عليك مصالحك. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اغتنم 5 قبل 5، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك.